كل الكواهله جو، ما في حاجة اسمها حسانيه وحسينات وواليه نحن كلنا كواهله. الناس كلها فهمنا في راسها. وتاني احنا يا جماعة بعد اليوم ده كلنا كواهله، كلمتنا واحدة. لاحظتوا، الله اكبر، لاحظتوا يا اخواننا الدول العالم بقى يبقى الاتحاد الاوروبي، الاتحاد الافريقي، اي الناس بقت كلها الدول بقت كل حاجة واحدة، الاتحاد الافريقي، الجامعة العربية. اذا الكواهله يا جماعة كلهم حاجة واحدة. نحن يا جماعة كلمتنا واحدة للامانة وراينا واحد. نحن يا جماعة في كلام بيقول 18 مليون وفي كلام بيقول 14 مليون. نحن يا جماعة اذا كان 18 مليون نحن نص الدولة السودانية، واذا كان 14 مليون نحن في الدولة السودانية. نحن داير يا جماعة للعلم ما بندعي اي احزاب، تاني ما عندنا احزاب، ما في حزب قدم لنا حاجة، كل الاحزاب جربناها. تاني نحن والله يشهد الله الكواهله ديل يربطنا حبل ويقطعنا سيف. اخواننا، الله اكبر. نحن يا جماعة بصراحة الان نحن جينا لموضوع مهم جدا جدا. اهلنا يا جماعة في جبل الحسانيه، جبل الحسانيه يا اخواننا، اهلنا ديل يا جماعة الارض دي ورثوها من الجد للاب، ودي ارض بياكلوا من قفاها عيش، ارض بياكلوا من قفاها عيش. طيب يا جماعة، هؤلاء الناس يمشوا وين؟ يتجهوا وين؟ دي ارضهم ربنا خلقهم فيها وخلق ليهم. يبقى حاجة يا جماعة في ظلم. نحن رسالتنا للسيد البرهان، يا سيد البرهان، انت الان الرجل الاول في الدولة السودانية، ونحن حقيقة بنكون لك كل.